رمضان مبارك سعيد عليكم وعلى جميع المسلمين ان شاء الله. عطور زياد دائما كتخلق الضجة فيما مشات ان شاء الله الرحمن الرحيم. دابا حنا متواجدين في المعارض ديال العنق ديال الصناعة التقليديه، وحنا متواجدين معاهم ان شاء الله الرحمن الرحيم بقوة ان شاء الله الرحمن الرحيم. اللي خلق الجدل هذه المرة كسائر العطور اللي دائما تيكونوا متنوعين وجداد وعليهم الاقبال، حاولنا نديروا عطر اللي تشم فيه كل مدينة بذاتها. مثلا عطر ديال مراكش الا شميتيه غادي تلقى فيه العطر ديال مراكش. نعطيكم مثال، مثلا العطر ديال مراكش الا شميتيه كتشم فيه رائحة مراكش، رائحة المدينة القديمة ديال مراكش. كنعطيك عطر ديال فاس، غادي تقول لي كيفاش؟ كنقول لكم كندعوكم تحضروا معنا هذا المعرض ولا المحل التجاري ديالنا اللي فيه الصناعة ديالنا وفيه المنتوجات ديالنا. حضروا واكتشفوا العطور ديال زياد. بهذه المناسبة الكريمة ديال مقبلين على الصيف والاعراس والمناسبات والحفلات، عطور زياد كيوجد واحد الطقم ديال اللي يقدر اي انسان يديه هديه ولا يقدر يديرو في الحفل ديال العريسات ولا هذا، اللي هو عبارة عن طقم ديال les parfums كاملين تقدر تقدمهم في عطر، كما كتقدم الشوكولا، كما كتقدم الورود، كما تقدر تقدم حتى العطور. نقدر ندير لكم des packs زوينين وباثمنه زوينين باش نشجع كلشي ان شاء الله الرحمن الرحيم. بالنسبة للاقبال على العطور هاد الايام، اكثرية في هاد العشر الاواخر غادي يكون اقبال كثير ان شاء الله الرحمن الرحيم، لان الانسان موجد للعيد ولا كرفتو العيد خصو دائما عطر جديد وبفواحان كثير. واللي كنقول لكم هو تفضلوا عندنا المحل ديالنا، زورونا وغادي تلقاو ان شاء الله كل خير باثمنه اللي قليله بزاف، اللي هي 30 درهم القرعة صغيرة ديال 20 مليلتر ولا ديال 30 مليلتر كدير 40 درهم. والهاتف ديالنا راه تيبقى دائما 06 00 63 59 59. وواحد المسالة اخرى بالنسبة للانسان اللي بغى يدير التجارة، بالنسبة للشباب، بالنسبة للناس اللي جالسين في ديورهم، بالنسبة للعمال، بالنسبة للانسان خدام وبغى يزيد من المدخول ديالو، زياد كيدير لكم واحد ال pack اللي فيه 10 ديال القطع تقدروا تبيعوهم ومنها تنميو راسكم وتنميو بلاد ديالنا، لان البلاد ديالنا محتاجين القدرات ديالنا، محتاجين الشباب ديالها باش يخدمها. ومرحبا باي واحد بغى يخدم، بغى يعرف كيفاش يدير شي تجارة مزيانه، يتواصل مع زياد. مرحبا بكم.